أهلا بك مشاهدنا الكريم وحلقة جديدة من آخر إنذار. بقى أنت تصدق إنه الله اللي كله محبة وكله شفقة يودي ناس ويهلكها إلى أبد الأبدين في بحيرة متقدة بالنار والكبريت؟ وبرضه ده كلام يخش العقل. يعني وناس كتيرة جدا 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 تموت وتروح النار، واللي مات من أجلنا على الصليب واللي حبنا هذا الحب العظيم جدا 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 ممكن في يوم من الأيام يبقى ديان ويبقى قاضي يحكم عليك بالهلاك الأبدي. ده الكلام اللي هنشوفه من خلال قصة نوح وقصة الطوفان وهلاك الناس اللي كانوا يقول لك فجار. تعالوا مع بعض نشوف مع بعض في آخر إنذار إيه الموضوع الخطير ده. أهلا بيك يا دكتور عادل. أهلا. في آخر إنذار أيام نوح ناس كتيرة قوي قوي هلكوا، وأنا مش قادر أتخيل، وفي ناس كتيرة من المشاهدين مش قادرين يتخيلوا الله اللي احنا بنقول عليه والكتاب المقدس بيقول الله محبة. مش قادرين يتخيلوا ازاي الناس كلها دي هلكت ما عدا نوح والأسرة بتاعته. فايه رأي حضرتك في الكلام؟ رأيي انه الله مبادئه ثابتة اخ باسم، يعني عنده مبدأ اسمه أجرة الخطية موت. لو بس ساب دي كده يبقى فيه نوع من القسوة، لكن ده حط لنا علاج كمان. قال انه من يؤمن بالابن له حياة أبدية لا يأتي إلى دينونة. يبقى حاطط العقوبة وحاطط طريقة الهروب من العقوبة. حتى الآية حتى قلتها في الأول بتهيألي ليها كمالة، يعني أجرة الخطية هي موت، أما هبة الله فهي حياة أبدية. شفت بقى؟ يبقى إذن دايما الله بيحط دي مع دي، دي مع دي. ليه الله بيهلك الناس دي؟ لأنه قدوس، لأنهم خطاة، لأنهم بيعاندوا مع ربنا، لأنهم رفضوا التوبة. مرة واحد قال تعبير عجبني، قال لك أعظم خطية بيدين الله بها الإنسان مش لأنه حرامي وقاتل وزاني وسارق، لأنه رفض قبول غفران المسيح. يعني تقدر تقول انه مثلا من خلال قصة نوح، ولان النهاردة برضو احنا يعني الحلقة بتاعتنا عن الطوفان وعن نوح، هتقدر تقول انه الناس اللي هلكوا وغرقوا بمية الطوفان هم اللي اهلكوا انفسهم؟ تمام. ولا الله اللي اهلكهم؟ شوف في آية قالها الرب يسوع، اللي هي الآية المشهورة قوي، يوحنا 3:16. هكذا أحب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد لكي، مش لكي لا يهلك، لكي لا يهلك كل من يؤمن به بل تكون له الحياة الأبدية. هنا كنا الأول ناخدها ببساطة كده زمان، لكي لا يهلك الله، لا ده بيقول لك لكي لا يهلك، يعني لا يهلك نفسه. يعني هنا مش الله اللي هيهلكه، ده انت كده هو هالك، هو هالك بإرادته. الذي يؤمن به لا يدان، الذي لا يؤمن قد دين لأنه لم يؤمن باسم ابن الله الوحيد. طبعا في حتة تاني قال ما تخافوش من اللي بيهلكوا الجسد، لكن خافوا اللي بيقدر يهلك مش بس الجسد لكن يلقي في جهنم اللي هو الله. تقصد ان الله بيهلك؟ هقول لك حاجة. دلوقتي واحد اختار الموت لنفسه، واحد متقدم له عفو ملكي، زي الراجل اللي احنا سمعنا عنه محكوم عليه بالإعدام ومستني حكم الإعدام، وبعدين قعدوا يجروا عند رئيس الولايات المتحدة، دي حقيقة، لغاية ما جابوا له عفو. وبعدين هو في أنزحة وكبرياء اعتبر نوع كده من تحدي، قال لك أنا برفض العفو. أو ما صدقش. لا ده بقى مش ما صدقش، رفض. يعني أو لو واحد ما صدقش أو نفس الفكرة. المهم إن دخلوا في مشكلة لأن دولة ديمقراطية. قالوا تعالى رئيس الجمهورية ادى عفو، والراجل رفض. قعدوا يعملوا مباحثات، قال لك لا يتعدم. طب يتعدم ليه؟ قال لك لو ما قبلش العفو الرئاسي يبقى كأنه لم يصدر. امتى هذا العفو يتم او يبقى ساري المفعول؟ لما هو يقبله. واعدموه. يعني لكن برضو يعني في عقوبة الله للخاطي ودينونته ليه،
يعتبر نوع من الإهلاك، بس لأن هو ما قبلش العفو. تمام. يعني مش الإنسان كده رايح الجحيم لوحده، ما رايح الجحيم لأنه خاطئ، لكن ربنا هيمسكه ويقول اربطوه من يديه ورجليه واطرحوه في الظلمة الخارجية، هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. تمام، هو لأنه هو اختارها لنفسه. يعني هو اختارها لنفسه. أيوة أيوة. فمش معقول ربنا يروح كده ماسكه غصب عنه يروح مدخله في الفلك. لا، في آية عن يهوذا الإسخريوط، أنت عارف اللي باع المسيح ب30 من الفضة. يقول لك أحب اللعنة فأتته، لم يصر بالبركة فتباعدت عنه. يبقى مين اللي ابتدى؟ أحب اللعنة، قال لها تعالي يا لعنة، جات له. هيعمل له إيه؟ طب في بركة مستنياك بالتوبة والرجوع. يقول لك لم يصر بالبركة. فخدت بعضها ومشيت. النهاردة احنا الله بيعطيني إرادة حرة، هو حاطط لي السكتين اهو، وبيقول لي يوجد مخلص على الصليب مات من أجلك، أو بلغة النهاردة يوجد فلك، أو يوجد يعني بلغة فلك نوح. للنجاة. تمام. أو برضه هقول لك بلغة الكلمة اللي أنت قلتها إن هو لم يشفق. اللي يقول لك كده يوجد شخص مكتوب عنه كده الذي لم يشفق على ابنه في رسالة روميا. طب ودي مالها دي؟ حاضر، ده ابنه يعني الرب يسوع، على الرب يسوع. لكن في بطرس الثاني يقول لك ايه؟ الذي لم يشفق على العالم القديم، عالم الفجار اللي هو عالم نوح. طيب يبقى هنا في اثنين لم يشفق. رسالة بطرس الثاني اصحاح 2. هنا في اثنين لم يشفق، واخد بالك؟ في رسالة بطرس الثانية اصحاح 2 يقول لك عدد 5، يقول لك ولم يشفق على العالم القديم، بل إنما حفظ نوحا ثامنا كارزا للبر إذ جلب طوفانا على عالم الفجار. طب دي بقى يا رب إيه قال لي في قصادها؟ حط معاها بتاعت روميا، لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين. مش شايف أي علاقة حضرتك؟ أنا حاضر مش قادر أفهم. حاضر. هنا دول عالم فجار والعالم القديم. أيوة. وناس عصاه وناس رافضين الخلاص، نزل عليهم الهلاك وعدم الشفقة. تمام. ايه بقى حكاية الصليب؟ يا إما أنا أقبل عمل الله من أجلي لأنه الدينونة اللي أنا استاهلها، عدم الشفقة عليا، خدها المسيح، لأن المسيح على الصليب الله لم يشفق عليه، دفع ثمن خطاياي. يبقى هنا إذا خد هو غضب الله، ما لم يشفق يعني غضب، خد هو غضب الله بتاعي، يبقى أنا أقدر أتمتع بشفقة الله. لكن إذا رفضت عمل المسيح على الصليب، يبقى هنا بقى هينقل لم يشفق من على المسيح علي أنا. قصد حضرتك تقول يعني طالما الخطية بتاعتي اتحطت على راس الرب يسوع وهو على الصليب، الله الذي يبغض الخطية لم يشفق على ابنه لأنه شايل خطايانا؟ خدها بوحشتها، خدها بالنار المولعة فيها، بدينونتها. طيب يبقى هنا انتهت. لكن افرض لا، يقول لي طب خلاص هاتها من على، بدل ما كان هيشيلها عنك المسيح شيلها انت بقى. بس خد بالك، لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين. هو احتمل الدينون، لكن أنا مش قد الدينون. طيب مش قد الدينون. طيب نرجع للناس أيام نوح، غرقوا في بحر من مية، كفاية يعني يتساووا مع يعني الحيوانات والبهايم اللي ما دخلوش الفلك وغرقوا. خلاص كفاية. مش ده نوع من الهلاك وده نوع من العقاب انهم ماتوا غرقانين؟ يعني ألا يكفي هذا؟ انت نفسك بتقول سوري انك بتشبه الانسان بالحيوان. ده الحيوان احسن من الانسان في الحالة دي، لان الحيوان لما روحه بتموت، اما بيموت روحه بتتلاشى، نفس تبقى زي الهواء كده. لكن الانسان الله اعطاه نفس خالدة. طب دي مشكلة. ليه مش مشكلة؟ ليه؟ يعني حضرتك يعني في ناس كتيرة، حتى أنا أحيانا بتخيل، بس لولا ما يعني بؤمن بالكتاب المقدس، بتخيل إنه يعني إزاي العقوبة والهلاك والدينونة تبقى أبدية يعني بداية ملهاش نهاية. يعني إزاي يصعد دخان عذابهم إلى أبد الأبدين؟ يعني إزاي الناس اللي ما دخلوش الفلك مش كفاية إنهم غرقوا لكن راحوا النار، راحوا بحيرة متقدة بالنار والكبريت؟ الموضوع ده صعب جدا. يعني في ناس كتير تخيل إنه خلاص مات كفاية، مات غرقان كفاية. على فكرة شوف، إذا الله بيقدم مجد بلا حدود لشخص ما يستاهلش، يبقى عقوبته مفروض تكون عذاب بلا حدود، لأنه رفض النعمة
النعمة الغنية المجانية. وبعدين في حاجة هقولها لك يا باسم، أنا ما أعتقدش أبقى سعيد لو أنا عرفت إن أنا في يوم من الأيام لما أموت هتلاشى في الجو، ما بقاليش وجود. ده الإنسان وهو عايش على الأرض عايز يثبت وجوده، بيبني بيوت وفي شوارع باسم ناس يعني ممكن يعملوا مشاكل عشان الحارة تبقى باسمه. لا معلش، واحد يقول لك يعني سيب نعيش، نأكل ونشرب ونعيش في الخطية غدا نموت. لا، يعني الإنسان اللي عايش ده، في ناس بتتخيل وبتحاول تقنع نفسها إن مفيش أبدية علشان يعيشوا في الشر والنجاسة والخطية. مش عايز اسم ولا عايز خلود ولا عايز أبدية، أنا هعيش همتح نفسي في النجاسة والخطية، وبعدين آخرتها مترين تحت الأرض وخلاص وانتهيت. فيعني ناس كتيرة تتمنى إن العقوبة ما تكونش أبدية، يعني يتخيلوا إن الناس اللي غرقوا وما دخلوش الفلك حاليا مش موجودين. ماذا تقول؟ اللي أقوله إن أنا بصدق كلام ربنا. ربنا أعطانا نفس خالدة لا تتلاشى، سواء في مجد أبدي وسعادة أبدية مع المسيح، أو في عذاب أبدي لا ينتهي. على فكرة بالمناسبة دي هقول لك حاجة حصلت معي من مدة طويلة. كنا في منحة في بلد شيوعية أيام الشيوعية، في بلد اسمها بولندا، وارسو. وكان الحزب الشيوعي هو اللي ماسك البلد، فكان معانا راجل الحزب الشيوعي ده هو المتحكم في كل حاجة. فزي الحزب الوطني كان عندنا زمان في مصر قبل ما يتشال. فكان الراجل ده طبعا ملحد، فلاحظ معايا مرة إنجيل صغير كده بالعربي، كنت أنا شوية كان بتلج وكان جو فيه ناقص 25 تحت الصفر، كنت تعبان جالي دور كده. فقال لي إيه ده؟ قلت له ده الإنجيل. قال لي ما هو ده اللي تعبكم في بلادكم، هو ده اللي جاب لكم الكافية. قلت له ليه؟ قال لي احنا لا نؤمن بالكلام الفارغ ده. انا يعني فكرت كده، وبعدين قلت له طب معلش هسألك سؤال واحد بس، انت لما تموت هتروح فين؟ وشه اكتئب وسكت ما ردش. ده راجل معلمينه ومبلشفينه انه يبقى ايه، ما فيش حاجه اسمها ربنا، ما فيش حاجه اسمها دين، ما فيش حاجه اسمها ابديه. صدقني حضرتك يعني فعلا، يعني انا لو يا ريت كده، يعني فعلا يا ريت كده. يا صدقني ما كنا حتى تعبنا نفسينا ولا رحنا بشرنا ولا قلنا للناس توبوا، لو هي هتنتهي حياتهم كده وبس. يا عزيزي كل الناس، بص، كل الديانات التانية عندهم فكر يقيني ان في حاجة بعد الموت، بس المشكلة انهم بيتصرفوا غلط معها بس. لكن في ولا ما فيش، في هم جعل الأبدية في قلبها. طب انا اسمع منك تاني عن الموضوع ده، بس يعني هنعمل فاصل كده وهرجع لك تاني. عندي أسئلة كتيرة جدا هسألها لك في الموضوع ده. أيها المشاهد الكريم، فاصل قصير ونعود. الموضوع شيق جدا. هل الناس اللي غرقوا بالطوفان اللي جابوا ربنا أيام نوح، هل غرقوا وانتهوا؟ هل تلاشوا من الوجود، ولا هم حاليا موجودين في مكان صعب جدا؟ ده اللي هنشوفه مع خادم الرب الدكتور عادل نصحي بعد الفاصل. فاصل قصير ونعود. أهلا ومرحبا بك مرة أخرى عزيزنا المشاهد. وآخر إنذار، كنا بنتكلم قبل الفاصل عن الفلك وعن الناس اللي بره الفلك غرقوا، ومش بس ده كان العقاب بتاعهم، لكن معقولة
لغايه دلوقتي الناس دول موجودين؟ هل موجودين؟ هل لهم وجود في مكان صعب جدا؟ تعالوا مع بعض نتابع مع خادم الرب الدكتور عادل نصحي. الدكتور عادل، الناس اللي غرقوا ايام الطوفان وايام نوح وايام الفلك دلوقتي في هذه اللحظه، يعني لهم حوالي كده 5000 سنه، ما زالوا حاليا موجودين؟ طبعا. عايز تجيب لي من كلمة ربنا انهم حاليا موجودين لم يتلاشوا. مهم. اه ببساطة هقول آية أو اتنين بس من رسول بطرس. ايوه ده الكلام ده في العهد الجديد بقى. ايوه يقول لك كده في رسالته الأولى أصح 3، يقول كده إن الأرواح ديت التي في السجن، السجن يقصد مش سجن حرفي اللي هو الهاوية يعني. اه إيه دي ليه في السجن؟ قال لك إذ عصت قديما. يعني ما رضيوش يدخلوا الفلك. هيقول اه حين كانت أناة الله تنتظر مرة في أيام نوح إذ كان الفلك يبنى. يعني فضلوا في حالة عصيان طول فترة بناء الفلك اللي هي حوالي 120 سنة. الذي فيه أي في الفلك خلص قليلون أي 8 أنفس بالماء. وهم عصوا ما رضيوش يدخلوا وهم حاليا في السجن. أهو كده. كلمة صعبة جدا. صعب تصور لو حتى سجن حرفي رهيب. يعني واحد لما بيحكم يقول لك ساعات اتحكم عليه بالسجن مؤبد يعني 25 سنة. في ساعات يقولوا سجن مدى الحياة. أنا لما بفكر فيها بحس إنها رهيبة جدا. لكن ده هنا إيه؟ سجن وعذاب ونار وأرواح شريرة وصرخات. وبعدين الواحد بعد 1,000,000 سنة يسأل طب وبعدين؟ يقولوا مفيش وبعدين هنا. يعني المكان ده السجن، المكان اللي راحوا الغني وصرخ يا أبي إبراهيم ارسل لعازر يبل طرف أصبعه بماء. يعني يعمل كده أهو نقطة المية دي كان يتمناها الغني، وارسل لعازر يبل طرف أصبعه بماء ويبرد لساني لأني معذب في هذا اللهيب. هو ده السجن اللي حاليا موجودين فيه الناس اللي غرقوا ورفضوا يدخلوا الفلك. وما زال الناس في جهل صعب وفي جدا. استهتار بيخشوا نفس المكان وبيشوفوا نفس الشخص. أنا متأكد إن فاكر الراجل الغني ده الرب قال إيه عنه؟ قال إنه طب ارسل لعازر قوموا من الأموات يروح يقول لهم أصل عندي 5 إخوات. قال له ما عندهم الكتب المقدسة يصدقوا، عندهم الإنجيل موسى والحاجات موسى الأنبياء. قال له معلش ده لو أمن بين الأموات. قال له ولا لئن قام واحد من الأموات يصدقون. الراجل ده من ضمن اللي زود عذاباته عارف إيه؟ إنه بص لا أخوه الأولاني جاي في نفس يقول له جيت هنا ده أنا يقول والتالت لغاية لحد النهارده أنا متأكد الراجل ده بيصرخ كل ما يشوف واحد بيترمي في الجحيم. أنا متهيألي اللي يزود عذابه إنه يشوف لعازر مش إنه يشوف تمام. الناس جاية. تمام. يعني بتهيألي الناس اللي رفضوا يدخلوا الفلك وقالوا على يمكن نوح مجنون حاليا من اللي بيزود الحاجة اللي بتزود عذابهم إنهم يشوفوا نوح الراجل اللي كان في نظرهم مجنون مع المسيح في السماء حاليا. يا ريتنا يا نوح صدقنا كلامك ودخلنا الفلك. مرة زمان يا باسم كنت في الفيوم كان شغل وبعدين كان في أتوبيس الحاجز أنا فيه كل حاجة لوكس ومستني كان بيقوم الساعة 8. كان أنا رايح من الساعة 7:15 فوقت فلقيت قهوة قريبة كده بتاعت زي كافيتيريا كده قعدت معاه قعدت فيها وسرحت وفجأة ببص في الساعة لقيتها 8 ودقيقة فببص شفت ظهر الأتوبيس بس. عارف أنا عملت إيه؟ رحت واخد الشنطة بتاعتي وطلعت أجري. طبعا بجري أي كلام ما هقول. أخدت فترة حسرة بتاع نص ساعة وبعدين إيه؟ وبعدين لسه لأن أنا كان عايز طب هروح مصر هرجع القاهرة إزاي؟ يا سيدي تتعوض ده أتوبيس. ده كان لأن شوف ارتبكت ليه وعايز كنت أروح الشغل وعندي شغل في الفترة دي بقى لغايه ما قعدت ادور على تاكس بالنفر وانزل مش عارف الجيزه وبتاع لان ده كان لوكس بينزلك في عارف الرب قال لي قال لي شفت بقى كلم الناس لو اتوبيس الابديه عدى ولو هو بيشوف الاتوبيس من ورا حالته شعوره ايه. يعني قصدك تقول انه اتوبيس الفيوم ده ولا اي بلد يعني تتعوض
في اتوبيس غيره، في عربيه، في تبات تاني يوم. صح. لكن قطر الابديه واتوبيس الابديه، لو واحد راح الابديه وكانت ابديه تعيسه، الموضوع ملوش حل. عشان كده ربنا بيحذرنا كلنا، او برضه نيجي تاني بلغه البرنامج بتاعنا، اخر انذار. يعني اذا اخر انذار ده يعني برنامج جاي في ميعاده، عشان حد يزعل مننا اخر انذار. ايوه. يعني ده حضرتك زي ما تقول في نار وفي هلاك وفي دينونه ابديه. تمام. طب هقول لك حاجه، وليه الرب كتب الكلام ده في الكتاب؟ عشان الناس تتحذر بس. يعني زي ما بقول مرنم كده، اوعى الفرصه تضيع منك، اوعى الفرصه تفوت، مهما تعمر في الدنيا بكره لابد تموت. ايه، اوعى الفرصه تضيع منك، اوعى الفرصه تفوت. اسمع صوت الهك، تعالى للمسيح، قول له ارحمني انا الخاطئ، في لحظه تستريح. طيب، في رساله العبرانيين اصحاح 11 آية 7 لما بيقول بالإيمان نوح لما أوحي إليه عن أمور لم ترى بعد خاف فبنى فلكا لخلاص بيته. لكن بعد كده السؤال في الحتة اللي جاية يقول لك فبه دان العالم. أيوة. وصار وارثا للبر الذي حسب الإيمان. أيوة. هو اللي هيدين العالم ربنا ولا نوح؟ فبه دان العالم. به يعني أعتقد هنا ممكن تحمل بإيمان نوح وبالفلك بتاع نوح. كويس. به دان العالم. أيوة. أيوة. إزاي نوح دان العالم؟ حلو. وزي مرة يقول لك إن العالم سيدان بنا. جميل. شوف، في ناس كتير يقول لك يعني معقول الحكاية صعبة جدا، فمن يستطيع أن يخلص، زي ما مرة حتى التلاميذ قالوا. لما يجي الرب يقول له إيه، طب ما ده خلص وده خلص وده خلص وخلص، طب ما دول ناس بقى محظوظين، أو يعني أنت سهلت لهم، أو يمكن قدروا يجاهدوا. لا، يقول لك لا، ده بالإيمان ببساطة، صدق ومن قلبه ومخلص وترك الخطية واحتمى في الفلك اللي هو المسيح يسوع، خلص. يبقى إذن في الحالة دي يوم ما واحد يقول لا، ازاي، يقول له طب ما في ده في اوحش منه، خلص. يعني قصدك ربنا يقول للناس ما دخلتش ليه زي ما نوح دخل. تمام. طيب تمام. مفيش حاجة تاني تخليه يدينهم؟ في حاجة تاني هقولها لك، بتجيلي دايما. الحيوانات دخلت، يعني 7 أيام. أنا بعتقد الحيوانات مش دخلت آخر يوم. لا، أنا على نوح. الحيوانات لا نيجي على نوح. يعني مثلا أنا بيجيني فكر كده، بس يعني أشوف أن حضرتك صح ولا غلط. يعني إنه بشرهم وهم ما قبلوش. صح. دي مكتوبة على فكرة، الكرزة. كرازة لمدة، على فكرة الكرازة مش بشارة، يعني عايز أقول إعلان خبر. إعلان. يعني طبعا هي حاجة بسيطة جدا بتحصلت. بتعمل إيه؟ بعمل فلك. ليه؟ في ده الطوفان جاي يا راجل. يعني انت مصدق الكلام القديم ده؟ يعني مش هيقدر حد منهم يفتح بقه يوم الدينونة ويقول ما سمعتش. عارف، انا متأكد يعني هل هي كده؟ هل هي كده؟ انا متأكد نوح ما كانش مجرد قاعد بيدق في مسامير ويقول لهم مش فاضلكوا دلوقتي. لا، كارث. عارف يعني ايه؟ يخلي الواد سام وحام ويافس 3 يقول لهم كملوا انتوا الشغل، ويقعد يبكي على ابن عمه وابن خالته ويقول له حرام، وديك هيضحك، يقول له في دينونة جاية، في دينونة جاية. صعب. وفي الآخر يقعدوا يعملوا كده لف حواليه ويقولوا شوية نكت ويهرجوا، ما يقول لك كانوا مستهزئين سالكين بحسب. وبعدين يرجع هو يقول لهم هاتوا يا أولاد هات الشاكوش يا ابني خلينا نشتغل. طب يعني نقدر نقول حضرتك تطبيق في الواقع، يعني في هذا الزمان أو من هذا البرنامج. يعني واحد أهو سمع الحلقة وقاعد قدام التلفزيون بيسمع، ممكن هذا البرنامج يكون سبب بركة ليه، يجي للمسيح فلك النجاة ويحتمي. وإذا ما جاش نبقى إحنا أنا وإنت والناس المسؤولين عن البرنامج والناس المسؤولين عن هذه القناة دينونة على راسه. تمام. ما هي به دان العالم. كمان في نقطة هقولها، في يوم كان محدد للدينونة. طب اوعى تنسى الحيوانات دي، انت شوقتني ليه؟ انا كنت عايز اقولها لك. طب ما تقولها. حاضر. ايه الحيوانات يعني؟ نوح دان العالم والحيوانات. بس انا كنت بشتغل في الطب البيطري، فبشتغل في الحيوانات، انت كنت بشتغل في البني ادمين. مندوب دعايه كبير ربي يبارك. سوبرفايزر. ربي يبارك. شوف، قيل انه لما بيبقى في مثلا تسونامي مثلا بتاع اندونيسيا ده اللي حصل، قال لك ولا قطه ولا فار ولا كلب جرى له حاجه. ليه؟
قال لك الحيوانات بتحس بالخطر قبليه بفتره، فالحيوانات حست، عندهم احساس كده بالخطر، طلعوا يجروا، طلعوا على الجبال. الانسان اللي سكران واللي عندهم وكانوا منتدى ومنتجع. ايوه. فما هنا في نقطه، في حاجه اسمها الاحساس بالخطر اللي بيخلي العصفوره تطير قبل ما حتى القطه تقرب منها، من باحساس بالخطر. النهارده ربنا حاطط فينا حته الاحساس بالخطر. طب والحيوانات، يعني قصدك تقول الحيوانات دخلت الفلك والانسان ما دخلش؟ ليه؟ لان طب انت يا بني ادم شايف ان الحيوانات المفترسه داخله، يعني حس على دمك وصدق وادخل. عارف، يبقى اذا في حاجه حصلت غير طبيعيه في الاسبوع الاخير على الاقل. في حاجه زي البرنامج بتاعنا الانذار الاخير. في حاجه بتحصل اليومين دول، في الدنيا مش على بعضها. الثورات شغاله في البلاد بتاعتنا، الاقتصاد بتاع العالم منهار، في ناس في القمم بيبانوا في أسوأ حالاتهم. لو حاجه تانية كمان يعني انا ذكرتها، في ناس زي الوحوش، زي الوحوش. الناس كانوا ارهابيين وناس قتالين قتله ومجرمين، عرفوا المسيح وكانوا دخل الفلك. طب والناس يعني ناس مسيحيين بالاسم، يا جماعه حسوا على دمكم، ده في ناس زي الوحوش وناس ارهابيين عرفوا المسيح ودخلوا الفلك. تعالى انت. عشان كده الرب بيحذر، لان بيقول لك ياتون من المشارق والمغارب ويتكئون مع ابراهيم واسحاق ويعقوب في ملكوت السماوات، وبنو الملكوت يطرحون خارج. طب اخر سؤال اساله لحضرتك بالنسبه للفلك، يقول لك كان في سنه 600 من حياه نوح ايوه انه صار طوفان الماء على الارض. اشمعنى سنه 600 من حياه نوح؟ ليه مش قبل كده؟ ليه مش بعد كده؟ لان واحد من سلسله النسب كان اسمه ماتوشالح. ماتوشالح ده اكتر واحد عاش. 969 سنه. اكتر واحد عاش في العالم. اكتر واحد عاش. وبعدين بس الحاجه المهمه قوي انه المعنى اسمه ماتوشالح، متى مات سيجيء، معنى الاسم. ففهموها. مين اللي يجيء بقى؟ الطوفان. ايه اللي هيجيء يعني؟ اللي هيجيء يعني متى جاء ستجيء الدينونة. يعني معنى متشالح لما يموت متشالح ربنا يجيب الطوفان. ففهموها. فهمها نوح وفهمها الناس الأمناء، فهموا ان في حاجة جاية، تحذير أخير. الراجل مات، قالوا يبقى الطوفان قرب. في نفس السنة جاء الطوفان. عشان كده هو عاش أكتر واحد 969 سنة. تمام. أيها المشاهد الكريم، في سنة 600 من حياة نوح جه الطوفان. يعني ربنا استنى كتير، وفرصة بعد الفرصة عشان الناس تتوب، عشان الناس تصدق، عشان الناس تدخل الفلك، والناس ما دخلتش. لكن جه يوم خلاص أناة الله خلصت وجه الطوفان، وكمان في نفس الوقت أغلق الباب بتاع الفلك. عشان كده بنترجاك صدقني، لو طولك أبوس على راسك تعالى فوق، لأن أناة ربنا ليها حد، وقريب هيتقفل الباب. يا ريتك تتحذر من خلال هذا البرنامج.